يديروا كتابه السيد الرئيس بانني غنخرج وغادي نعاين. اولا شفوي الرئيس ما غاديش يقول لي ما ديرش الطوموبيل، غادي يعطيه الشيفور ويدي وغادي يدير لجنة، يعني يراقب داك الشيء ويدير les suivis والمسائل ديالو. اما بخصوص السيد المدير المحترم السي لطفي، حنا نختلفوا معك كانك كمدير قلتي نتوما واعيين بهذا الشيء، بصح نتوما واعيين بهذا الشيء وحنا اوعى منكم وادرى منكم، لان اهل مكة ادرى بشعابها وحنا راه عارفين الحاله. السي المدير المحترم ديال الشركة ديال CNGH، 28 نوفمبر كما قال الاخ كتواصل معاكم ما كتجاوبوش. انا 28 نوفمبر وعندي داك الشيء ما يثبت انني كنتواصل صونير ما كتجاوبنيش. السيد الرئيس، صار اخر مرة وجاوبتيني مؤخرا بغيتو تقدير صافي. بطبيعة الحال انت الدور ديالك كمدير الشركة خاصك دير الدور ديالك. السيد المدير، السيد الرئيس المحترم، حنا الحمد لله وتحسب لنا، تحسب الناس اللي ما صوتوش على هذه الشركه. علاش؟ ماشي كنا حنا ضدها، حنايا كنا سولنا بشويه، حنا ماشي مكتوفين الايدين، سولنا بان لقينا الشركة فاشله. ما يمكنش، ما يمكنش والشركة فاشلة نزيدو نصوتوا عليها. السيد الرئيس، الا سمحتوا لنا نقول هذه العباره، ربما نكون خرجت في شي حاجه، سمحوا لي وكنعتذر لكم. ملي كيجي عندك شي ضيف في الدار تيدخل الطواليت تيشوفها واش نقية ولا لا، هي كانت نقية تيعرف بان انتم نقايه وتتقادوا الدار ديالكم. اما الا لقى المخلفات، الازبال المليوحه، تيقول لك هاد الناس، السيد الرئيس، تيقول لك موسخين. السيد الرئيس، انا عندي ناس، عندي ما بدوش لي هذا، واخا عندي ناس ما تتوصلهمش، ما كيتوصلوا معايا، واش نقول لهم؟ تيتوصلهمش الكاميو، ما كيوصلهمش مرة مره. واخا باش ما نقولش شكون هاد الناس، ولا راه الدائرة عند الحامل الفوق كاع الطريق ديال دوار الرحمون ما توصلش كاع عند سعد ولاد الزهير وعند الناجي. صريح العباره، اش نقول لكم، راه انا ما عمرني غادي نكون مع هادشي عليهم، ما عمرهم ما غيلوا لينا يدينا، ما يلوش لينا يدينا. انا والله ما غادي نصوت معاهم، غادي نلقاو مشكل معاهم اكثر، لانه غنولوا داخلين عندهم. ملي غنولوا داخلين عندهم لعبوا علينا وغيزيدوا يلعبوا لينا اكثر. كما سبق لي وقلت لكم، تتبدل صاحبك اما كره منه. على الاقل الشركة السابقة رغم انها كانت تهاونت شيئا ما، ولكن عطات، اسمح لي سيد الرئيس، ولكن عطات l'attaque في الاواخر وكما اقل ضرر كانت غتكون اقل ضرر. انا والله ما عمرني غنكون مع هاد الشركة وغنبقى غير انا وياها، وغنعرف انا نمشي نجمع الزبل، والله تمشي نجمع وما نخليش النظر. شكرا سي العمراني، كنظن تدخلات الله يجعل البركه.